هذا وقام رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون باستقبال حفيد الزعيم نيلسون مانديلا وحرمه على هامش تدشين ملعب مانديلا الجديد، خطوة استحسنها حفيد الزعيم الذي جدد دعمه للجزائر التي تواصل درب الدفاع عن الشعوب المستضعفة. لنا الشرف الكبير والفخر نحن عائلة مانديلا لتواجدنا هنا بالجزائر، البلد الذي كان مضيب يعتبره بيته الثاني. نحن هنا بمناسبة الافتتاح الرسمي وتدشين ملعب نيلسون مانديلا بدعوة من رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون، وهذا يعتبر فخرا وشرفا كبيرا لنا ولكل عائلة مضيب نيلسون مانديلا. هذا التكريم لمانديلا يدفعنا لمواصلة العمل على نفس المبادئ والمواقف التي ناضل من أجلها، فقد كان